هل تعاني من ظهور سيء أو غير واضح لخلفية اليوتيوب؟ هل تعاني من تحديد المقاسات وكيفية اختيار المقاس الصحيح؟ إذا كان الجواب بنعم، إذن هذا الفيديو هو موجه لك. القياس الموصى من قبل إدارة اليوتيوب مثل ما عم نشوف مكتوب: للحصول على أفضل النتائج يجب استخدام صورة بقياس 2560 ضرب 1440 بكسل على الأقل. مثل ما عودناكم رجعنا لكم بفيديو جديد، وهالمرة رح نتعلم كيف نصمم خلفية بدقة عالية لواجهة اليوتيوب عن طريق الفوتوشوب. من فايل بنحدد نيو، بعدين بنختار المقاسات اللي حكينا عنه من قبل اللي هن 2560 مع 1440. نضغط اوكي، نختار لون محدد مثلا للخلفية، ونحدد المقاسات. لأنه كل شغلنا رح يكون بالمنتصف. خلفية اليوتيوب اللي رح تظهر لنا على اليوتيوب رح تكون بهذا المجال اللي عم نشتغل فيه. يعني بهاي المساحة شو ما بتضيف رح تظهر لك بدقة عالية، وما رح يكون في شيء مخفي أو شيء ظاهر زيادة عن اللزوم. بنحاول نجيب صورة مثلا، بنحاول تصغير الصورة قدر الإمكان، يعني حسب الحجم اللي راح نستخدمه. مثلا أنا بفضل أنه يكون يعني بهذا المقاس، ولكن الشيء اللي راح ينبان عن طريق اليوتيوب فقط هاي المساحة. بنحاول نغير لون الخلفية تكون قريبة للون الصورة. وهيك الصورة تكون نوعا ما أفضل. صار في تناسق بين لون الخلفية ولون الصورة. بنضيف كتابة على الخلفية كمان. مثل هاي الكتابة اللي كتبتها من قبل وجاهزة. مثلا يعني تكون بالمنتصف نوعا ما. بنعدل عليها شوي يعني لحتى تكون واضحة. نضغط اوكي، وهيك بظن الخلفية تكون جاهزة. نحفظ الملف بصيغة الجيبيجي باسم معين. وهيك بكون انتهينا من تصميم الخلفية. نرجع لليوتيوب ونحاول نضيف البانر اللي هي الخلفية. بنضغط تحميل، بعدين بنحدد الملف أو الصورة أو الخلفية اللي صممناها بالأخير،
نضغط اوبن. مثل ما عم تلاحظوا الصورة اجت بالمنتصف تماما. نضغط تم. بعدين نرجع على قناة اليوتيوب. مثل ما عم تشوفوا الخلفية مقاسها صحيح تماما ودقة الصورة كتير واضحة. والتجربة الأخيرة ظهور التصميم على الآيباد والموبايل. إذن التصميم مناسب لشاشة الكمبيوتر والموبايل والآيباد. لا تنسونا من الدعم والاشتراك بالقناة وشاركونا رأيكم بالتعليقات. تحياتي لكم، في أمان الله.